واحد السيد تزوج شحال من مرأة، والمرأة اللي جابها ما تبقالو وتقول ليه يا سيدي طلقني، ما انا جالسة لك في هاد الدار، ما انا والده معاك ولاد. وفاش تيسولهم على السباب، كيف الاولى كيف الثانية كيف الخامسة، نفس الجواب، غير تتخرج سيدي المحجوب من الدار ونبدا نسمع صوت ديال راجل غريب تينادي على صوته ويصرخ واش نطيح واش نطيح. وهذا كان سبب طلاقه من كل زوجة تزوجها، حتى تزوج المرأة السادسة وقرر يصارح زوجته ويخبرها بالقصة، وقال لها ما عندي ما نخبي عليك مولاتي، هادشي اللي كاين وها انا حكيتو ليك، ودابا انت تقرري شنو بغيتي، واش تبقاي معايا وتكوني مراتي ملك الداري او نمشي في حال سبيلي. قالت ليه زوجته والله انا هاد الدار يا ما نخرج منها، واللي بغى يطيح يطيح. خرج.